بسم الله الرحمن الرحيم. أحييكم. هذا الجهد الكبير الذي قدمناه بتواضع في شهر رمضان، ومع انتهاء شهر رمضان المبارك، شهر الصيام، الشهر الذي دعونا فيه إلى بناء الصحة والتثقيف الصحي وبناء حياة أمثل، حياة نسعد بها ونكمل بها حياتنا بشكل صحي، نقاوم الأمراض ونرفع مناعة الأجساد ونصل بنا وبها إلى القمة، قمة العافية بإذن الله. مناعة الإنسان هي حديث كل إنسان، طول عمر الإنسان بيد الله سبحانه وتعالى، لكن أن يبقى بعيدا عن المرض في الصحة وعافية هي حديث كل باحث، كل إنسان. لذا مناعة الإنسان هي قانون، يحكم هذا القانون مقدار المعيشة بصحة نفسية وصحة غذائية، وتوازن هذا مع النوم 8 ساعات بشكل متواصل وعميق، وأن تكون في الليل، ومع النشاط والبركة والصحة والعافية، وشرب الماء بالشكل الصحيح، والوصول لحالة من الرضا الذاتي والقناعة الذاتية والنفسية، وتحقيق الطموح وتحقيق الآمال. في الناحية الغذائية والصحية، ومع انتهاء شهر رمضان، نقول أن للمناعة دور كبير في تصحيح وظيفة جسدك وبناء آلية الدفاع الذاتي اللي ذكرناها سابقا، وهذا لا يكون إلا عبر توازنك ما بين الغذاء والحالة النفسية. إن الحالة النفسية عامل مؤثر بقوة على المناعة. مناعتك مرتبطة بالقولون، لأنه ذكرت لكم سأتحدث لكم عن القولون. المناعة مرتبطة بالقولون. القولون مصدر الصدمات، مصدر الامتصاص، مصدر الهدم والهضم، هدم المكونات والنفايات، وهضم ما أخذ من المعدة ومن الأمعاء ومن القولون الصاعد. إذن هذه المتلازمات كلها تؤثر في القولون. العامل النفسي منها القلق والتوتر والغضب. يجب على الإنسان أن يفكر بهدوء وسلاسة وروية حتى لا يتأثر القولون. هناك ناس تقول لك تشتكي من القولون العصبي، عندهم توتر وعصبية. أول عامل لنشوء أمراض القولون هو انعدام البكتيريا المفيدة. تلك البكتيريا المفيدة النافعة التي تموت بفعل الأدوية والقلق والغضب والشد النفسي. حتى الغضب يقتل البكتيريا النافعة، تموت. ما فائدة البكتيريا النافعة؟ هي الجدار الدفاعي الثاني للجسد بعد الكريات البيضاء الثاني. بدون البكتيريا النافعة القولون كأنه يتيم، لأن ما يدخل من طعام يجب أن تكون هناك كائنات حية مفيدة نافعة، جند من جنود الله يعمل على تفكيك هذا الطعام الذي لم تفككه المعدة اللي حكينا عنه في الامتصاص والألياف. بس مجرد تفكيك لا، هي تتغذى عليه، والتغذي عليه هو تفكيك واستخلاص الفيتامينات. تلك الفيتامينات الخلاقة تسمى خلاقة لأن الله خلقها في الأمعاء، غير التي أنت جسمك يمتصها من الطعام، خلقها في الأمعاء من البكتيريا. أعطيكم مثال. النحل حشرة. النحل إذا أرادت أن تعطينا العسل أخذت من رحيق الأزهار أعطتنا عسل. والبكتيريا النافعة إذا أرادت أن تعطينا فيتامينات مخلقة أعطتنا من بطنها طبعا ما عندها بطن، لكن عندها مكونات خيطية ونواة وسيتوبلازم وإلى آخره، تعطينا من بطنها للتشبيه البلاغي الفيتامينات المخلقة، كما يعطي النحل العسل من بتلات الأزهار. نحن بحاجة إلى تفكيك الألياف
في القولون وفي الجهاز الهضمي تفكيكا كاملا وتحطيم البنية لتحويلها إلى فيتامينات. الأمعاء التي لا تعيش فيها البكتيريا النافعة تعيش فيها البكتيريا الضارة. البكتيريا الضارة تجلب لك الوساوس. اللي عنده وسواس عنده بكتيريا ضارة تعيش في أمعائه. اللي عنده وسواس قد تكون لديه كانديدا أو طفيليات أو حتى جرثومة المعدة. اللي عنده وسواس يكون قد افتقد لعوامل الحياة الطبيعية وتفكيك البنية للألياف المأكولة، وبالتالي يزيد من عامل الوسواس، لدرجة أن بعض الاكتئاب الذي يأتي عارضا يأتيك من فقدان البكتيريا النافعة. ما الذي يقضي على البكتيريا النافعة؟ الأدوية، مسكنات، أنتيبيوتيك، وأيضا يقضي على البكتيريا النافعة الحلويات والوجبات السريعة والمواد الحافظة الموجودة فيها. التدخين أيضا يقضي على قسم من البكتيريا النافعة. كيف تأتي البكتيريا النافعة؟ جزء منها من أطراف أصابعك عندما تلعق الطعام، يعني تأخذ بقايا الطعام كذا بأصابعك أو تأكل بيدك بعض أنواع الطعام مثل الأرز وغيره. هذه تأتي هواء من الهواء بكتيريا نافعة تدخل لأمعائك. تأتي من اللبن الطبيعي صناعة المنزل، تأتي من الزيتون المخلل. إذن تأتي بما يصنع من التخمرات الطعامية مثل الذي يسمى ميزو مثلا. تأتي من الخوخ المخمر، مخمر طبيعيا مش مخمر كحوليا. الكحول تقضي على الفطريات لكنها تقضي على البكتيريا. صحيح انه يقول لك الكحول تقضي على الفكريات، كحول دوائية من الدواء يعني دواء، لكن تقضي على البكتيريا النافعة. إذن جذر الدفاعية إذا تناولنا الخبز اللي فيه الخميرة الصناعية يعمل ذلك على قضاء على البكتيريا النافعة. في شهر رمضان وجب علينا أن نوازن بناء هذه البكتيريا، خاصة بعد شهر رمضان. إذا أثقلنا أمعائنا وجسدنا بالبكتيريا الضارة تكون من نواتج أكل السكريات، تكون من نواتج كثرة اللحوم. لذا عملية استعادة بناء البكتيريا النافعة يعمل توازن ما بينها وبين الضارة، فيؤدي ذلك أثرا لطيفا جميلا على القولون. مؤثر ومهدئ القولون الكمون واليانسون والشمر، هذا الثلاثي كمون يانسون شمر، وتدفئة بطنك. هذا بما يخص القولون. أما المناعة تكتسبها أولا من الناحية النفسية، لا تقلق، لا تغضب، لا تتوتر، لا تجادل كثيرا. الجدال رح يمر، الكلمة الحلوة طالعة، فطالع الأجمل منك، كل ما يفوح منك هو الأجمل. اترك السيء، اترك الجدل العقيم، اترك الرفقة السوء، اذهب إلى ما ينفعك، اذهب إلى ما يبقى في داخلك من ثقافة وعلوم، اذهب إلى من يفيدك، اذهب من يعلمك، من يدرسك. كل من يعلمك ويدرسك هذا يحبك. يبدأ بأبيك وأمك، هم اللي بيعلموك وبيدرسوك فهم أحبابك، ثم معلموك ومدرسوك. لكن اللي بيجي بيدلك على طريق آخر غير العلم تجنبه. اذهب إلى مجالس العلم، استمع لمجالس العلم، كانت دينية، ثقافية، تغذوية، بأي شيء كان تعلم. إذا بتشوف كتاب في الأرض خذه واقرأه، لا ترميه. إذا بتشوف صفحة جريدة في الأرض خذها واقرأ لو كلمة واحدة. اجمع كومة القش وطل منها الإبرة، تعلم الثقافة وتمنهج. الآن بدأ عيد الفطر، وبعد ذلك غمض عين فتح عين، سينتهي العام ويبدأ رمضان الثاني. قال متى يبدأ شهر رمضان الثاني؟ قال اقترب. كان الآن 11 شهر يأتي، مر شهر 11 شهر، فلنستعد له من الآن. نستعد ببناء حضارة مناعتنا. تصور المناعة حضارة مناعتنا. إذن اذهبوا إلى الطبيعة، إلى الأنهار، إلى البحيرات، إلى الغابات، خذوا أولادكم، اذهبوا إلى البر. إذ لا يوجد أدنى الأشياء على سطح البيت، على بلكونة البيت، على برندة البيت، على نافذة البيت. لا تجعل عيونكم تصطدم بالحائط فقط فترتد إليكم فتصنع منكم كمند، وروحك تنغلق. الروح تحب الانطلاق، خلق الله حرة. اذهب ومارس الرياضات، اسبح،
فرغ طاقتك وطاقة أولادك. تحدثوا بالشيء المفيد. قلل من الجوال، قلل من الواتساب، قلل من الكمبيوتر واللابتوب والألعاب والأتاري الإلكترونية، قلل منها، لا تتركها، حضارة لكن قلل منها. الآن انت شهر رمضان، خذوا هذه الخيرات، خذوا هذه الفوائد، خذوا هذه المبادئ، خذوا هذه الأسس، اصنعوا منها قوانين لبيتكم لذاتكم، وادخلوها وتصبح جزءا من الترفيه، تصبح جزءا من السعادة. إسعاد النفس هو أفضل شيء. أنت لن تكون سعيد ولن تصنع السعادة في ذاتك إلا عندما تعتني ببنيان جسدك. إن الصحة النفسية والصحة البدنية والصحة الغذائية هي مرسم وعالم من عوالم السعادة. إن النوم المبكر والاستيقاظ المبكر هي عالم من علماء السعادة ومن عالم السعادة. تبني في داخلك وزارة سعادتك، وزارة إسعادك، وزارة إسعاد عائلتك. وزارتك الداخلية هي في توازنك وتناغمك مع الكون. أما إنك أنت تبدأ تعيش مخنوق في قالب من الإسمنت والبلاط والسقف، وتبدأ لا تطلع وما بتروح من العمل للبيت، من البيت للعمل، وتقول أنا ما عندي وقت. كل إنسان عنده وقت. قلت لك على سطح البيت، على البلكون، بيت على الزجاج، اقترب من النافذة، انظر، لا تجعل عيونك تصطدم بالجدران. هذا ستجد فيه تقدم، تطور، حضارة. مع نهاية شهر رمضان المبارك أعود وأستذكر معكم وبكم المواد الغذائية الصحية التي تحدثت عنها من الخضار الكاملة والحبوب الكاملة. هذه كلها نقلل فيها الزيوت، نبتعد عن السمن، نقلل منها الملح، لأنه وجود الملح يستنزف الفوائد ويستنزف الأشياء اللي طرحناها. لا ننسى بأننا قد تكلمنا عن الأمراض المزمنة من الكلى للسرطان لكثير من الأمراض الموجودة، وهذا ينطبق على الأمراض الأخرى. لا يعني تحدثنا عن شيء نترك شيء. اللي يستزيد من الأسئلة يعود إلى الحلقات في قناة اليوتيوب على قناة بيتي ويستزيد. ولا ننسى جاءتنا الكثير أيضا من الأسئلة. قلنا لكم بإذن الله سنعمل على تصوير عدة حلقات بمناسبة شهر سرطان الثدي في الشهر العاشر السنة الميلادية هذه 2018. تطبيق عملي، سيكون هناك شيف خبيرة في الطهي الصحي، خبيرة، وأكون أنا، أعوذ بالله كلمة أنا، أشرح الفوائد والمعلومات أثناء التطبيق العملي للطبخ. عدة حلقات ستكون عن السرطانات وخاصة سرطان الثدي. فلا تنسوا الشهر العاشر، تابعونا بإذن الله. الشهر العاشر كم شهر ونبدأ به، يعني عندنا مواسم. خلصنا رمضان، جائنا الآن شهر سرطان الثدي، وبعدين يأتينا مناسبات ومناسبات. وهناك حلقات سابقة في قناة بيتي قدمتها لكم في الطبيعة، من السويد إلى برلين إلى الدنمارك إلى أثينا، والآن حلقات أخرى ممكن تقدم لكم أيضا في عدة مدن عربية. تابعوا الثقافة فيها وانشروها. في نهاية برنامجنا أنظر إليكم بسعادة وحب ووئام. نحبكم في الله. وأريد أن أشكر الفريق الإداري الذي وقف على تصوير وتسجيل وبث وإخراج هذه الحلقة. في المقدمة الأستاذ علاء والأستاذ أحمد والفريق الكامل، بدون ذكر الأسماء، أسماء كثيرة، وراعين هذه القناة تصل إلى ميزان حسناتهم جميعا. أشكركم أيضا أنتم أعزائي المشاهدين والمشاهدات على الوقوف معنا في حضور هذه الدقائق المفيدة، وأتمنى أن أراكم مجددا بصحة وعافية وسؤدد. نقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو واعف عنا، واستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هذا أنا محمد عمر أبو راشد أحييكم من استديوهات قناة بيتي، قناة البيت العربي، من مدينة الرياض في المملكة العربية السعودية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.